حثنا على طلب درجة رفيعة والفضيلة أمرنا أن نبدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة القدس وثلث بالمؤمنين من الإنس والجن قال تعالى تشريفا لنبيه وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وروي عن أنس أنه صلى الله عليه وسلم قال من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا وفي رواية من صلى عليه عشرة صلى الله عليه بها مئة ومن صلى عليه مئة صلى الله عليه بها ألفا ومن صلى عليه ألفا دامت كتفه كتفي على باب الجنة فعليكم بالإكثار من الصلاة على النبي شكرا تجدوا ذلك عند الله هو خيرا وأعظم أجرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنوار وعن سراج أهل الجنة الناطق بالثواب شهيد الميعاد أبي حسن سيدنا عمر بن الخطاب وعن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان وعن باب مدينة العلم ليس بني والد أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب وعن الستة الباقية لا زال إلى المناراقية اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر المسلمين واقتل من قتل المسلمين آمين يا رب العالمين اللهم أهل من كان في هلاك يا المسلمين ودمر أعداء الدين وخذ أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين واكتب بسلامة والعافية لجميع المؤمنين ونجنا من كل بلاء ورث وابتلاء وفتنة وطاعون ووباء وخلق من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اعف عنا الجهل والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى